حاولت إشعال النار في المعهد. كيف تفعلين هذا الأمر الفظيع؟ هيا اعترفي بصراحة. هذا ليس صحيحا آنستي. حينما ركضت إلى الإسطبل كان النار مشتعلا، ولا أعرف أيضا لماذا احترق. لا أعرف. ما زلت تكذبين؟ أنا متأكدة أنك المذنبة. نقلت من العلية وجوابك كان إشعال النار. لا لا. يا أختي، يجب أن نثبت أن سالي فعلتها حقا. إيميليا، اسكتي. لقد كرهتني منذ البداية. لا يمكن لشخص آخر أن يكون المجرم. هيا اعترفي، قولي الحقيقة. يا لها من نظرة، أنت عنيدة. ماما، سالي مسكينة. تستحق. قولي، على من اعتمدت في معيشتك حتى الآن أيتها الجاحدة للجميل؟ إنه بسبب عطفي سمحت لك بالبقاء هنا، وهذا هو جزائي. آنسة منشن، أنت لم تكوني للحظة عاطفة علي. ماذا تقولين؟ وهذا المكان لم يكن يوما منزلا لأعيش فيه. اخرجي من هنا، لا أرغب بمشاهدة وجهك أبدا. يجب أن تموتي من البرد في أي مكان تذهبين إليه. أختي، هذا حرام. فهمت الآن. إذا أردت أن أخرج سأفعل ذلك. وداعا آنستي. شكرا لعطفك يا آنسة إيميليا. وداعا. آنسة سالي. إيميليا،